الو بابا فين؟ الو. Oui، عسلامة. عسلامة تتا. مرحبا لالا. بربي انتم عندكم اللي يطلع. شنو يطلع؟ شنو تحب؟ اللي يطلع الفوق هذاك. شو اسمه؟ ما نعرفش تتا، باش نقول لك علاش. ايه خاطر ديما يقولوا لي ان شاء الله تطلع البوك، ان شاء الله تطلع البوك، وما عرفتش كيفاش نعمل. اطلع خذ سلوم واطلع الفوق. نطلع فوق بابا؟ اطلع فين تحب، فوق اللي تحب. ليه انا حاجتي باش نطلع كي بابا، ما عرفتش كيفاش. يعني انتم ما تنجموش تطلعوني كيفو؟ لا ما نجموش احنا. عليه؟ والله مثلنا ما تعلمناش، ما قريناش، ما قراوهالناش. بابا بيه امي ليه زاده؟ امك يمكن peut-être نعملوا عليها recherche ونطلعوك قدها. تنجموا معناها. يمكن اي. ايه وتتبربي اني كي نطلع كي ماما ونحب نهبط كيفاش نعمل؟ لا هذاك تولي تلوجي على شركة أخرى تهبطك. انتم تطلعوا كهو ما تهبطوش؟ اي احنا نطلعوا وما نهبطوش. ما خاطرني قلت بالك ما يعجبنيش المنظر ولا ما تعجبنيش ماما هكا تراسيني نهبط. لا كيكا لوج على شكون يهبطك. اي المهم انتم طلعوني كيفها وكهو. اي تهنى OK. شعري اصفر يولي وعينيا وكل شيء. اي تهنى تهنى، اللي تحب عليه الكل تلقاه كي تطلع. اي وقتاش تنجموا تجيو تطلعوني كي ماما؟ وقتاش تحب نجيوك تنجيوك. اي ماذا بيا تو تو فيسا فيسا. باهي تنجيوك تو تو، استني نعمل بيك تخرج. ما لازم برواحكم يجيو بربي. باهي تنجيو تو تو. باهي عايشة تتا العزيزة. باي باي. باي باي. الو. الو عسلامة عمي، بربي عايشك ميسيش تعاوني في حاجة؟ اي نعم. عمي بربي اني صغيرة وديما يقولوا لي لازمك تطلع للبوك وما عرفتش كيفاش نعمل. اي انت شبيك ما عندكش بوك؟ ليه عندي اما ما عرفتش كيفاش نطلع له. تطلع لبوك؟ اي. حط سلوم واطلع. اي بالسلوم نطلع فوقه. لا تطلع قدامه. نطلع بالدرجة بالدرجة. عمي ما عنديش سلوم، نحن في الدار نحط كرسي. لا كرسي باش يطيح، هيا تنسلفه سلوم. بيا هو راهو بابا مش طويل برشا راهو. ما نحط كرسي واطلع. ايه خاطر اني اطول منه يظهر لي. ما انت اطول منه؟ اي غلبته. ما انا قولوا قاعمز اللوطه وانت تبدا الفوق. كيكا نطلع لبابا. اي جي قد قد. وعمي بربي كي بدل رايي وهكا وما يعجبنيش برشا الجو، نحب نطلع لماما، شنو نعمل؟ لا عندي انت وماما تجي قد قد فرتون من غير كرسي. فهمتك، اي ما نطلع لهاش. من غير ما تطلع لها. باهي عمي باهي عايشك، ما خليني نمشي نلوج على خزينة ولا حاجة نطلع فوق خليني يجي بابا. باهي باهي نعم بوزينك. عايشة.